دلوقتي يسعدني ويشرفني ان انا اقدم ابنتنا الدكتوره ريهام صبري، مدرس الاطفال بكليه الدراسات العليا للطفوله. حقيقه ريهام من الناس الممتازين عندي في الكليه، بفخر بيها يعني. دايما بتكون بريزنتابل في اي حاجه بتقدمها بالنسبه لنا. وهي النهارده هتكلمنا عن الورك اب اند ديفرنشال دايجنوزز اوف بوست تروماتيك ستريس ديس اوردر. اتفضلي يا دكتوره ريهام. شكرا يا دكتور هويدا، وانا هستغل الفرصه دي ان اشكر حضرتك واشكر دكتوره ايمان زكي على الاوبورتيونيتيز الهائله ان احنا نتجمع ونحاول نسبريد ذا awareness عن كل المنتل هيلث بروبلمز، خاصه among the most vulnerable group واللي هم الchildren. والحقيقه انا بتشرف ان دي تاني مره ليا as a speaker في الكولابوريشنز بين التشايلد سايكايتري يونت كليه الطب جامعه عين شمس وقسم الدراسات الطبيه في كليه الدراسات العليا للطفوله جامعه عين شمس. والحقيقه الميشن بتاعتي صعبه، لاني مش بس بتكلم اخر حد، انا بتكلم بعد اساتذه وعمالقه في تخصصهم. فان شاء الله I will try to be as brief as possible واتارجت الورك differential diagnosis بتاع post traumatic stress disorder. انا بس بستاذن حضراتكم، هل الصوت واضح والسلايد بتاعتي واضحه لحضراتكم؟ انت أيوة بس ايوه يا ريان، بس اعملي داتا شو عشان هي طالعه صغننه. اعملي سلايد كده وضحت يا دكتور؟ كده تمام. جميل جدا. تسلم ايدك. طبعا زي ما الدكتور عزة يوسف استفاضت الحقيقه وشرحت الجزء ده بمنتهى الكفاءه، ان البوست تروماتيك ستريس ديس اوردر از ا كلينيكال diagnosis. يعني احنا ما عندناش حاجه هنعملها ورك اب تو diagnose a post traumatic stress. احنا بنعتمد على DSM-5 زي ما دكتور عزة قالت بالتفصيل، وعندنا كي كرايتيريا في تشخيص البوست تروماتيك ستريس ديس اوردر. اهمهم طبعا الاكسبوجر تو ذا تروماتيك ايفنت، whether الطفل نفسه او ان هو يويتنس حد تاني في الاسره victim of violence, physical or sexual abuse, natural disaster, الكوفيد باي ذا واي، الوارز، الاكستريم نيجلكت. الحاجه الثانيه ان يبتدي يحصل الانتروجنز، زي ما قلنا انه يبتدي كل الخوف بتاعه والسيمتومز بتاعته تكون expressed in his dreams، او في الطريقه اللي هو بيلعب بيها تبقى verbalized. كمان يبتدي يحصل avoidance لكل الثوتس والفيلينجز والميموريز اوف ذا traumatic event، وده ياثر على الكوجنيشن والمود بتاعه. ويكون الطفل ده عنده باستمرار increase في الاراوزل، عنده irritability, guilt, trouble sleeping, fearful behavior. ده علشان بس نسم اب كويكلي اللي دكتور عزة طبعا يعني افادتنا جدا بيه. ليه الامباكت بتاع التروماتيك ايفنتس بيكون ورس على الاطفال؟ الحقيقه هو طبعا بيكون ورس على الاطفال لان الريزيلينس بتاعتهم اقل، هم عندهم fewer emotional and intellectual resources، هم they are not capable to cope او to adjust to these circumstances like adults. كمان هم بيعدوا في path of normal development، وارد جدا انه يحصل disruption. زي ما دكتور ريهام الحسيني قالت انه وارد جدا يكون في infant او toddler حصل له for example مثلا حصل له مثلا loss of the language skills، او كان في toileting مثلا، حصل له achievement للtoileting and then فجأة ابتدى يحصل relapse والام ابتدت تشتكي انه في enuresis. او البرزنتيشن الكومن قوي ان يكون حد adolescent او teen ويكون عنده زياده في aggressiveness والسلف destructive. زي ما اتفقنا we do not have a specific investigation or labs. ال DSM criteria بتقول كل حاجه، لكن هم لقوا ان في بعض الريسيرش بروسيس لقت ان في exaggeration للهايبوثالاميك pituitary adrenal axis، ولقوا الحقيقه انه الادرينرجيك اكتيفيتي في الاطفال دول بيكون inflated و exaggerated. Do we use this in diagnosis? لا, we just use it in research purposes. الحاجات اللي احنا بنعملها بقى psychological tests واللي كانت دكتور ريهام فعلا اشارت ليها، اهمها اليو سي ال. ريهام، هل ممكن تضغطي على السلايد عشان يختفي المستطيل اللي مشوه منظر السلايد؟ يا ريتي لو امكن في الكمبيوتر تشيلي المستطيل ده، ما امكنش خلاص. اوكي I'll try. كده يا دكتور باين احسن؟ باين احسن، بس يعني كده اختفى كده تمام. اوكي بيرفكت تمام. فاول حاجه الحقيقه في السكيلز دي هي اليو سي ال اي او اليونيفرسيتي اوف كاليفورنيا. انا فعلا الحقيقه مش عارفه اشيل الويندو اللي في النص ده،
مش عارفه. بصي بيبقى في حل بعض الاحيان لما بيغلس كده، اخرجي من الفول سلايد برزنتيشن وارجعي للشاشه اللي بتجمع الثامب نيلز مع السلايد عشان نقدر نشوفها من غير المستطيل هي ده. لازالت موجوده. اوكي ما فيش مشكله. تمام. السايكولوجيكال تيست اهمها ال UCLA او ال University of California Post Traumatic Stress Disorder Reaction Index. وده الحقيقه من اهم ال widely used assessment tools اللي بتستخدم لل children وال adolescents. يعني ممكن يبقى self reported وممكن كمان يستخدموه ال parents. تمام. في كمان ال child and adolescent psychiatric assessment اللي هو ال CAPA PTSD، وعندنا كمان ال PTSD inventory. ال Child Post-Traumatic Stress Disorder Symptom Scale will screen for child and anxiety related disorder اللي هو ال SCARED، وده أكتر حاجة الحقيقة بتستخدم في الريسيرش، يعني بنستخدمها في البيبرز أكتر. طيب في كمان هو أوكي Clinician Administered Post-Traumatic Stress Disorder Scale أو CAPS CA5 ده 30 item structured interview بيعمل assessment وديتيلينج لكل التروما exposure، مش بس علشان التروما، علشان كمان to rule out any comorbidities. وزي ما اتفقنا إن إحنا نعمل assessment and to decide، يعني نقدر فعلا identify if we have comorbidities complicating the assessment is very important. الكابس CA5 بيبتدي يستخدم في الأطفال من عمر 7 سنين، والحقيقة كل النيمز اللي أنا قلتها دول they have excellent psychometric properties، وممكن يستخدموا against يعني among كل الethnic والcultural variations. يعني for more detailing ممكن حضراتكم to visit ال American Psychiatric Association. الحقيقة هم عندهم resources هايلة لكل التستس اللي احنا قلناها. الكوموربيديتيز زي ما اتفقنا هي حاجه مهمه جدا جدا في الاسسمنت. الحقيقه معظم البوست تروماتيك ستريس ديس اوردر they frequently present with psychiatric comorbidities. يعني هو بالفعل عنده بوست تروماتيك لكن ممكن يكون معاه affective disorders، ممكن يكون معاه other anxiety disorders، ممكن يكون عنده externalizing behavioral problems. يعني زي ما دكتور ريهام قالت مثلا انه الولد عمال يضرب في اخواته، الولد ممكن يجي ببور سكولاستيك بيرفورمانس، الولد مش بيبرفورم كويس في المدرسه، او ان هو يحصل له ريلابس زي ما اتفقنا بانه يحصل له انيوريسيس. We have to rule out ان we do not have substance abuse disorders خاصه لو البيشنت دوت adolescent. and this is one طبعا من الكي كرايتيريا يعني عشان نشخص اصلا post traumatic، انه لازم كل السيمبتومز دي تكون عامله malfunctioning ومؤثره على الفانكشننج بتاع الطفل ده whether على الليفل السوشيال and the level الأكاديميك، وكمان ما يكونش mental illness or substance use disorder. لازم نعمل كمان assessment للself harm للsuicidal behaviors والأفكار نفسها والأتمت، لأنه الحقيقة يعني a very big number من الحالات اللي عندها post traumatic stress disorder و non-diagnosed بالفعل بيكون عندهم الsuicidal attempts. تمام. نوصل دلوقتي للديفرنشال diagnosis. ازاي اتاكد ان البيشنت بتاعي عنده post traumatic stress and not one of the other differentials؟ اهم حاجه في الديفرنشالز الحقيقه هو الادجستمنت disorders. والادجستمنت disorders من اسمه it's a stress related short term، يعني الطفل اتعرض للتروما and it's transient, he has to take his time to adjust. It's a non-psychotic disturbance، لكن الطفل بيكون عنده برضه depressed, irritable mood، ممكن يشتكي بمشاكل في النوم، مش عارف ينام كويس، أو يبقى عنده oversleeping، ويكون عنده poor scholastic performance أو الدرجات بتاعته في المدرسة مش كويسة. تاني أهم differential diagnosis هو ال ADHD أو ال Attention Deficit Hyperactivity Disorder. والحقيقه انا عجبتني قوي الدايجرام ده لانه حط الاي دي اتش دي كانها دايره فيها كل الكرايتيريا اللي احنا متعودين عليها في التشخيص، انه الطفل ما مش عارف يinitiate attention، واذا بدا الاتنشن مش هيقدر يمنتين او to sustain his attention. He has يعني difficulty and struggling in following instructions، ما بيسمعش الكلام، مش عارف يلاحق على التعليمات اللي بياخدها. He has difficulty with organizing، مش عارف يرتب اموره. fidgety وsquirming، طول الوقت بيتحرك، في الفصل بيفرك، في النادي برضو على طول بيتحرك كتير. عنده difficulty waiting and taking turns
talking excessively, losing things necessary for tasks or activities. يرجع البيت مثلا من غير كتبه ومن غير ادواته، ويبقى من كتر الامبالسيفيتي بتاعته يكون interruptive وانترودنج، يعني مامته ممكن ما تعرفش تعمل مكالمه تليفون. حقيقه ده الكلاسيك برزنتيشن بتاع الاي دي اتش دي. التروما احنا تعرضنا ليها ودكتوره عزه قالتها الحقيقه باستفاضه. هنلاقي كده ان احنا we have a green area in between an overlapping area. In both children they have difficulty in concentrating and learning in school. They are easily distracted. سهل جدا جدا ان الولد ده كده اخد الاتنشن بتاعه ما يعرفش يركز في اي ميشن بيعملها. He often doesn't seem to listen. انا بكلمه كانه مش معايا خالص، هو في حته ثانيه باصص كده بيفكر في حاجات ثانيه خالص. He is disorganized, he's hyperactive, he's restless، مش عارف يقعد، مش عارف يرتاح، وكمان عنده difficulty sleeping. So we can find ان في a number of symptoms الحقيقه they are common between the trauma and the ADHD. الكوندكت من الحاجات الديفرنشالز المهمه واللي الحقيقه ابتدت تزيد بعنف الفتره اللي فاتت. الكوندكت احنا الحقيقه كتير جدا بنشوف حالات في العياده، طفل صغير 6 سنين ولع في البيت، هي فعلا put the house on fire، يسرق، يكذب، يسيب البيت، يطفش، يسيب المدرسه. ممكن يعني زي ما طبعا دكتوره ريهام اشارت، الحقيقه هي قالت ان الولد او الحاله اللي هم شافوها he was a sexual victim، بس احنا ساعات بنشوف كمان في الكوندكت sexually coercive behaviors، يعني هم يبتدوا كمان يعني مش to force others او ممكن كمان يعني peers from the same age into sexual acts. فالكوندكت حاجه من الحاجات برضو اللي ممكن تتحط in consideration as a differential. الoppositional defiant disorder هو defined by the DSM-5 as a recurrent pattern، يعني لازم تاخد الحقيقه at least 6 months من يعني يبقى عنده 4 symptoms من 3 كاتيجوريز كبار. اول كاتيجوري ان الولد ده على طول angry وعلى طول irritable، مزاجه سيء، ابسط حاجه تخليه يتعصب. كمان بيكون عنده argumentative and defiant behavior، طول الوقت بيقاوح، طول الوقت بيجادل، طول مش بيسمع الكلام، ودايما بيعمل الحاجات دي طبعا مع الاثوريتي figures the teacher مثلا the mother the parent whoever. بيكون كمان عنده vindictiveness، يعني الولد يبقى في بيت كويس لكن نلاقيه مثلا بيقول bad words، شتايم، سب، حاجات كده. السيمتومز دي لو قعدت at least 6 months ده بنسميه الoppositional defiant disorder. البيدياتريك bipolar affective disorder والبيدياتريك depression برضو من الحاجات اللي لازم نتأكد ان مش هي اساسا البرايمري diagnosis ومش هي one of the comorbidities مع البوست traumatic stress. other types of anxiety like the pediatric panic disorder، دايما احنا بنقول ان البانيك يعني عشان نقول post traumatic stress يبقى لازم بعد التروماتيك ايفنت ولازم المال فانكشننج ياخد at least شهر فما فوق، تمام؟ لكن البيدياتريك بانيك ديس اوردر يعني ليه كرايتيريا ثانيه خالص ممكن نتكلم عليها ان ديتيلز عشان ما اخدش وقت اكتر من المفروض، بس طبعا ما بيبقاش مرتبط بتروماتيك ايفنت وما بيبقاش الديوريشن بتاعته از ريبورتد في البوست تروماتيك ستريس. كمان البيدياتريك سوشيال فوبياز والسلكتيف ميوتيزم. سلكتيف ميوتيزم ان هو الطفل بيتكلم زي الفل في البيت لكن هي سيلكتس تو يبقى عامل اللي يظبط على الميوت وما يتكلمش ولا كلمه in certain situations. البيدياتريك specific phobias, separation and anxiety in school refusals، كل الحاجات دي differentials مهمة للبوست تروماتيك. طبعا السبستنس ابيوز مهم ان احنا مش بس عشان نوصل للدايجنوزس، لا مهم كمان as a differential. ليه الاوفرلاب ده بيعمل complicating للاسسمنت؟ الحقيقة كل السيمبتومز لازم تبقى examined closely، وزي ما دكتور ريهام اكدت انه مهم جدا النريشن ومهم جدا ان احنا نتكلم عن التروماتيك ايفنت ان ديتيلز علشان نقدر نعرف الهيستوري كويس. الكلمه اللي انا مكبراها عاملاها في البرزنتيشن كبيره جدا، مش بس ان احنا لازم ناخد a detailed thorough history of the exposure، we have to نشوف بالظبط الانست اوف سيمبتومز بدا ازاي. هل الانست اوف سيمبتومز طول الوقت كان الطفل دوت عنده مشاكل وكان عنده البروبلمز اللي بنحكي عنها، ولا الانست ده بدا بعد تروما معينه او مشكله معينه تعرض ليها؟ مش لازم هو بس يكون اتعرض ليها، ممكن يكون حد من افراد الاسره، الام او كده. ومعظم زي ما اتفقنا الريسيرش قال ان الدوميستيك فايلنس هو من اهم التريجرز اللي بتدخل الاطفال في البوست تروماتيك ستريس ديس اوردر.
The assessment has to include a careful suicidal risk assessment, evaluation of anxiety disorders, externalizing behavioral problems. And to wrap up, the key points about post-traumatic stress disorder is one of the most important mental health problems. The reactions of the individual youth ممكن تكون influenced by their developmental level, ethnicity and cultural factors, previous trauma exposure, available resources. Again, we have to focus child family functioning. الفاميلي بيسمعوا الطفل ده كويس قد ايه، مش بيقللوا من how he feels and how he expresses his feelings. The post-traumatic stress disorder is diagnosed only if the symptoms persist for more than a month, and this is very important, and it has to have a negative effect على حياته, whether social or academic. A child with post-traumatic stress disorder he may need therapy، مش بس زي ما دكتورة ريهام قالت كل السايكولوجيكال، ممكن في حالات فعلا بتحتاج medications. الأطفال دول عندهم higher risk for other mental health problems, so they have to be addressed appropriately. And at the end, I would like to thank you all. يعني إنه انتظرتونا الحقيقة للآخر، ومتشكرة جدا على الopportunity الهائلة دي إن أشارك مع حضراتكم. ميرسي جدا. شكرا دكتورة ريهام، الحقيقة المحاضرة interesting جدا والحقيقة illustrative، وأنا بشكرك جدا على البرزنتيشن بتاعتك. يا دكتورة هويدا.